السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير عليكم إخوان. إليكم هذه الجولة هذه خفيفة إخوان كيف العادة، واحد الجولة من وسط المدينة العتيقة إخوان. دابا حنا غادي نمشوا، ما غاديش نتكلموا على الزنقة والبلاكة اللي مكتوبة فيها الزنقة، الناس تعرفوا غير الدروب الإخوان. الإخوان دابا ديالنا إن شاء الله من هنا للباخر، للباخر إن شاء الله. دابا غندوزو على الزاوية الخامسة نسيان عبد الله. هذا الإخوان هانتوما هنايا طريق الشبانات هذه. معلم ديالنا، الله يعاون اخويا، اللهم يسر. شوفوا الاخوان. صحيحة. خاوية. الناس دابا اللهم يسر اخويا، الله مستعدة يحفظك، للماتش. بارك الله فيك. تيوجد الماتش شي وطيل هذا الاخوان، وطيل هنايا الاخوان الباخر. كذلك هاد الطريقة هادي تديك الشبانات. غادي زكريا اخويا، هانيه كي داير مع الاخت هاكا زكريا. غادي دابا لصق الاخوان ديالنا. هذا الخوت هذه هي سوق واقع الخوت، هي هذه سوق واقع، ولكن ما غندخلو مع درب على كادير دابا حنا باش نخرجوا للحداده. دابا الخوت غادي نمشيو لدرب على كادير ان شاء الله. صافي، ومن درب على كادير غادي نهودو للحداده، الحداده غادي نهودو مع تحت المكانة، تحت المكانة غادي نهودو للقصبه، نتليوها في القصبة. هذه هي الجولة اللي بغينا، هذه هي الدويره الاخوان اللي بغيناكم تشوفوا معنا الدروبه. تنوعوا لكم شوية، البارح مشينا لكم للسقاله، اليوم جينا جبنا الدويره في الدروبه القدام، المدينة القديمة. هاد الزنقة تا هي الاخوان تتخرج للحداده. نتوما البلايص بدينا ما جيناش ليهم، احنا جينا ليهم اليوم ونشاركوهم معكم الاخوان. هذا واحد الروبيني، ايه يا حسرة، الصورة كاملة كانت روبينيات، ما كاينش شي داب اللي ما تتلقى فيه الروبيني. يا الله معايا دابا الاخوان الحداده، نشوفوا الاجواء في الحداده كي دايرة، زنقة اكادير، زنقة اكادير تاع الخوت، باب المسجد، اسم الدار، زنقة اكادير directement للحداده. بازارات الاخوان، الصويره راه معروفة بالبازارات، العرعار، الزرابي، النقرة، الذهب. الحداده هي ديال الاخوان، هذا هو اكبر شارع ديال ال commerce اللي بيع والشراء، من هنا حتى لباب البقالة، شارع واحد، الحداده والخضاره direct اللي بغيتوها كاينه هنا. وما يقولش لي شي واحد جا للصويره وما كانش في هاد البلاصة. ها انتم الاخوان الحلاويه، هذه العطاره، هذه الخوت، هذه العطاره، العطاره دابا طريق وحده للسقاله. غادي ندخلو دابا ندخلو للصباح وغادي نمشيو على درب بوطويل، زنقة الريف، زنقة الريف، هادي زنقة الريف. دابا غادي ندوزو من هنا direct للساحة، ساحة المولي الحسن، ومن تما للمرسى. كما قلنا هنا الإخوان، هنايا تنخرجو للملاح القديم، الزنقة ديال الملاح القديم هادي. كما قالوا الإخوان هنايا هذا واحد البازار.